السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. فيديو جديد في القناه ديالي، كنتمنى يلقاكم بالصحه والسلامه يا ربي. اليوم فيديو مخالف على الفيديوهات اللي كنت حطيت في القناه. قلت خارجه علاش لا نصور لكم، بما ان كاينه الطبيعه ومناظر زوينه، قلت علاش لا ما نصورش لكم حتى نتوما تشوفوا. كنتمنى يعجبكم، وإلا عجبكم خليوا لي جيم، وخليوا لي في كومونتير الاراء ديالكم، وفرجه ممتعه.
هكا الفيديو ديالي كيوصل للنهايه ديالو، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. صراحه الله كاينين مناظر زوينه في مدينه افران. ما كرهتش نصور لكم بزاف، لكن كاين البرد والله العظيم يدي جمدو ما قدرش نبقى كنصور. المهم كنتمنى يعجبكم هادشي اللي صورت لكم. وما تبخلوش على اختكم بجيم، خليو لي كومونتير، واللي اول مره كيشوف القناه ديالي ينزل ويضغط على زر الاشتراك ويفعل